ودابا نوصلوا للحاجه الخامسه، والنقطه اللي افاضت الكاس هي هذه. هم وقول اشنو واقع عندي، ما تقولش راني مريض بحال ليلى، لا، قول شنو واقع عندي. والسلام عليكم وان شاء الله تكونوا كلكم مزيان. في هذا الفيديو غنجاوب على واحد السؤال اللي كيوصلني ديما، وهو ليلى شنو هما الاعراض اللي حسيتي بهم؟ ليلى شنو كنتي كتحسي قبل ما تمرضي؟ انا غنجاوبكم على هذا السؤال، ولكن بشرط مهم، انكم حتى شي واحد ما يتخلع، حتى شي واحد ما يدخلو وسواس، حتى شي واحد ما يولي كيدير الاسقاط على اي حاجه قلتها غيديرها لي وغيقول راه انا صافي مريض بحالها. لا، انا بغيتكم تطرحوا علامه الاستفهام، بغيتكم تقولوا علاش واقع ليا هكا، وتمشي عند الطبيب وتعرف الجواب، غتاخذ الجواب ديالك كيف ما بغى يكون. سواء مزيان راك غادي ترتاح، سواء خايب لا قدر الله، فانت غادي تعرف في حوايج عندك بكري، ما نخليوهاش تعطل، حيت هذا هو الغلط اللي درت. حسيت بزاف ديال الحوايج ولكن بقيت كنقول عادي، راه شي حاجه خايبه ما غتجينيش انا، غتجي غير الناس الاخرين. ولكن هذا خطا اللي درته وما بغيتكمش حتى نتوما ديروه. انا غنهضر لكم على الاكسبيريونس ديالي، كيفاش تقدر تفرق ما بين عندك كونسير، عندك ولسيس عادي، عندك حوايج عاديين. ولكن بغيت نطلبكم واحد الطلب قبل، هو الا كان ممكن والا قدرتوا انكم تابوناو. كنشوف ان بزاف الناس كيشوفوني ولكن ماشي ابوني. الا قدرتوا انكم تابوناو وديروا لايك، ديروا كومونتير، المهم داكشي كامل اللي كيدار ديروه. وما تنساوش انكم تبارطاجيو، حيت بالبارطاج خصوصا في هذا الفيديو نقدروا نعاونوا بزاف ديال الناس اللي عندها شي حوايج من هادشي اللي غادي نقول وما رداش ليهم البال. ونقدروا اننا نديروا حمله مثلا. علاش لا نديروا حمله؟ اننا يسالي رمضان تكون عندنا 400 كا اولا 500 كا في هاد لاشين. هذه الحاجه اللي نتوما عارفيني انا عمرني ما قلتها، ولكن بغيت نقولها لكم دابا الا كان ممكن. علاش لا؟ نبدا لكم باول حاجه حسيت بها. اول حاجه حسيت بها هو العيا، الارهاق، لا فاتيغ، ما قادرش نتحرك، ما قادره ندير والو، كنفيق في الصباح بزز، عيانه، كلشي كيضرني. هذه هو الحاجه اللي كان عارفه ان كلشي كيحس بها، ولكن ماشي ديما كتعني ان عندك كونسير، فهي كتقدر انها بصح يكون غير عيا عادي وكيدوز. ولكن بالنسبه للحاله ديالي فانه ما كانش عيا عادي، بالنسبه ليا كنت كنعتبره انه عادي. الحاجه الثانيه هو كطيح الوزن بواحد الطريقه ما يمكنش. طيح تقريبا 15 كيلو في ظرف شهرين 3 شهور، طاح ليا هذا الوزن كامل، حوايجي ما بقاوش كيجيو قدي. كنقول شنو واقع، ولكن كتقول يمكن حيت ما كناكلش مزيان. كيف قلت لكم العيا ونقصان ديال الوزن فهو كيكون عندك بحال واحد الانذار اللي كيقول لك راه شي حاجه واقع عندك. والحاجه الثالثه اللي حسيت بها هي الكحبه. كنت كنبقى نكحب بزاف بزاف بزاف. انا كان عندي الولسيس لداخل، انا ما كنتش حاسه به، وهو كان كيخرج بهذيك الطريقه ديال الكحبه. كنت كنكحب ما كنعرفش اشنو واقع عندي، وكنقول صافي راه دابا تفوت، دابا نشرب المعلقه ديال زيت العود، نشرب السيرو، ناخذ هذا. لكن ما مشاتش المده ديال 3 شهور، ومع ذلك مازال انا ما جايبه للدنيا اخبار، ومازال كنقول هادشي راه عادي وماشي مشكل ودابا يفوت. والحاجه الرابعه اللي حسيت بها هو يدي كانت كضرني بزاف، كتفي ما كنت كنقدر نحركو، كنت تقريبا كنمشي بايدي دايره لها بحال هكا غير هزاها. ومع ذلك ما قدرتش نقول اشنو واقع، وما مشيتش عند الطبيب هذه المده كامله. الحاجه الخامسه اللي حسيت بها هي اللي خلاتني نمشي عند الطبيب، وكل ما وقعت كنت غنقدر نبقى هكا حتى ما نعرف اشنو كان غادي يوقع فيا. وفي الليل ما كنت كنقدر نعس، كيتخلط عليا هذا الالم ديال ايدي، كتخلط عليا الكحبه، كيتخلطوا عليا بزاف ديال الحوايج في الليل. والحاجه اللي فهمتها من بعد وعرفت علاش السرطان كيبان عندنا في الليل بزاف، هو انه سبحان الله العظيم الخلايا السرطانيه فهي عباره على واحد الكتل اللي فيها الدم بزاف، ودرجه الحراره ديالها فهي كتكون مرتفعه تقريبا بنفس الحراره ديال الجسم ديالنا كامل. يعني فاش كنكونوا في النهار عندنا تقريبا نفس درجه الحراره الجسم ديالنا وهاد الخلايا، فاحنا ما كنكونوش كنحسوا بالالم بزاف. على العكس فاش كنكونوا في الليل كنكونوا ناعسين، كتكون درجه ديال الحراره ديال الجسم هبطات، ولكن الحراره ديال هذوك الخلايا كتبقى هي. تما فين كيوقع عندنا واحد التخربيقه لداخل، تما فين كنبداو نحسوا بالالم، كنبداو نحسوا شي حاجه واقعه عندنا في الليل. وسبحان الله كتكون تقريبا في نفس الساعه كتضربك الفيقه بواحد الالم في العظام ديالك كاملين. وشنو الحاجه انا اللي كنت كنديرها ولقيتها انها بصح عاد فهمت شنو كان واقع. هو كان كيخصني النوض، نتحرك، نبقى ندور، الوقيته اللي كنتحرك فيها فدرجه الحراره ديال الجسم ديالي كتطلع، كتولي بحال هاد الخلايا هادو
هاد المسخط الوالدي كيوليو بحال بحال، وتما كيمشي ليا الالم، تما فين كنقدر نعس. وهادشي انا طبعا راني ما كنتش فاهمه، ما كنتش عارفه شنو واقع. كنقول عظامي، كتفي، كحبه، صدري وراسي، ما كتقدرش تعرف فاش كيتخلط عليك الالم، ما كتقدرش انك تلوكاليزيه في بلاصه وحده وتقول انا كضرني هادي. كلشي كيضرك. ومن بعد فاش قلبت وسولت وحتى الطبيب قالها ليا، فهذه هي الحاجه اللي كتوقع كيف شرحت لكم. الا كنتي كتفيق في الليل كيفيقك واحد الالم، نعاود نقولها لك، دير واحد العلامه الاستفهام كبيره وقول اشنو واقع عندي. ما تقولش راني مريض بحال ليلى، لا، قول شنو واقع عندي وسير سول وعرف شنو عندك. ودابا نوصلوا للحاجه الخامسه، والنقطه اللي افاضت الكاس هي هذه، هما الولسيس. خرج ليا ولسيس، وخرج ليا تحت ايدي اللي كان هو السبب في هذاك الحريق، وخرج ليا من شهر ولا شهرين عاد خرج. وكل ما خرجت ما كنتش غادي نعرف اشنو واقع عندي. خرج عندي الولسيس في ايدي، وخرج ليا الولسيس في هذه البلاصه في العنق ديالي. والولسيس طبعا هو الحاجه اللي كتخليك تقول اشنو واقع، اشنو عندي. الولسيس كيفاش خرج ليا؟ باش تقدروا انكم تفرقوا ما بين ولسيس فيه شي حاجه والولسيس ما فيه والو. حاجه مهمه حتى هي، بغيتكم تعرفوا تفرقوا ما بين الولسيس اللي ممكن انه تكون عندكم شي حاجه خايبه، وما بين الولسيس اللي كيكون عادي اللي كيجي وكيمشي. الولسيس اللي كانت عندي في ايدي كان فيها واحد الالم اللي ما كيتزاد ما كيتنقص. مثلا غنقولوا عندك 5/10، الالم فيه 5/10. هاد 5/10 ما كتزادش ليا الا حركت ايدي، ما كتزادش الا قست، ما كيطرى ليها والو، كيبقى هذاك الالم ستابل. باغ كونطخ فاش كيكون عندك مثلا ولسيس اللي هو عادي ما واقع فيه والو، الا تحركتي كيضرك، الا قستي فيه كيضرك، الا اي حاجه، الا مشيتي عند الطبيب. ودي الحاجه اللي كان كيسولني عليها الطبيب، هو فاش كيقيسني كيقول لي واش كنضرك، نقول ليه لا ما كتضرنيش. واش فاش كتحركي يدك كضرك يدك ولا كيضرك الولسيس؟ لا ما كيضرنيش. المهم الولسيس خرج ليا من بعد ما بقاش عندي هذاك الالم في يدي، مشى وخرج من وراه الولسيس. كيف قلت لك كان عندي واحد الالم اللي معايا ما كيتزادش وما كيتنقص. ماشي الا كنت ناعسه هكا على عنقي نحس براسي داكشي تزاد، لا، كيبقى عندي نفسه ما كيتحركش. ودي الحاجه اللي قال لي عليها الطبيب، قال لي باننا فاش كنشوفوا الولسيسه فيها واحد الالم، اولا بعد مرات ما كتضرش في مره. انا كنت كتضرني، ولكن كاينين الناس اللي ما كتضرهمش في مره. الا كنا كنشوفوا ان هذاك الالم ما كيبقاش يطلع ويهبط، تحركتي نعستي على عنقك غادي يطلع، فقتي غادي يهبط، يدك نعستي عليها هنا. فهمتوني؟ كنظن انكم فهمتوني. الالم طالع هابط. هذه اللي قال لي الطبيب هو انها ما كنقدروش نخافوا منها. يقدروا يكونوا عضلات، يقدر يكون ان عندك شي مشكل، يقدر يكون عندك، ولكن ما كتعنيش انها خليه سرطانيه مجموعه لك في ديك البلاصه. ولكن فاش كتكون هكا الالم ديالها 5 كيف كان عندي، ما كيطلع ما كيهبط، هنا كنديروا عاوتاني واحد العلامه ديال الاستفهام كبيره وكنقولوا اشنو واقع. مهم هادو هما 5 ديال الحوايج اللي قلت لكم. كنتمنى انكم تكونوا استفدتوا معايا ولو غير شويه، ماشي نبقاو ديما حنايا غير السبيطار وشنو درت وشنو درت. بغيت انني مره نحاول نبارطاجي معكم هاد الحوايج اللي دوزتهم انا واللي عشتهم، وكنتمنى انكم تستافدوا منهم وانكم تبارطاجيهم كيف قلت لكم مع صحابكم، مع الناس اللي ممكن انها تكون صدقه جاريه بالنسبه ليا، انني نقدر نكون عاونت غير واحد ولا جوج يرد البال لراسو ويعرف اشنو واقع عنده. والله يعافيكم يا ربي، والله ينجيكم وان شاء الله حتى شي واحد فيكم ما تكون عنده حتى شي حاجه من هذا الشيء. نقول لكم شكرا لكم بزاف لاي واحد كيتفكرني، اي واحد كيدعي معايا، اي واحد كيعتبرني طرف منه، كيعتبرني انني وحده من عائلته. فشكرا لكم بزاف ونشوفكم ان شاء الله في الحصه اللي غادي تكون عندي، وغادي ندوز الحصه وانا ما واكله والو، انا صايمه وانا كنشرب غير الماء، وان شاء الله غادي يدوز عندي مزيان وغادي نبارطاجيها معكم حتى هي. وهادشي اللي كاين باش ما نزيدش نطول عليكم اكثر، فنقول لكم بسلامه عليكم وتهلاو في راسكم وتهلاو في صحتكم.